سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لافير ملي كنا صورنا مؤخرا حطينا كده التصويرات ديالها وما كناش صورناها من الداخل، وعدناكم بلا فيديو ديالها، وعدناكم بلا فيديو نصوروا لكم حتى من الداخل ديالها على بركة الله. المساحة ديالها فيها 1150 متر، تيتر فونسي، مسجلة محفظة بلون بلوتوريزاسيون دو كونستركسيون، بيرمي دابيتي كاع الوريقات عندها، بالدويره ديالها فيها هاد لابيسين. المساحه الاجماليه كما قلنا 1150. بسم الله. هذه الدويره من الداخل، كاين الصالون هو الاولى اليمين، اون فاس لهاد السيجور ولا هاد الصالون الثاني. الدار كيف ما كنشوفوا راه بربعه ديال لي فاساد. هنا كاين الطلع ديال السطح تقدر تطلع ليه من الداخل ديال الدار، تقدر تطلع ليه من برا. كاين هنايا الدوش، وكاين هنايا هاد لا شومبر بيت الناس. حدا هاد لا شومبر الثانيه كاين هنايا طواليت وحده اخرى ولا دوش. وهنا كاين لا كويزين. تقدر تخرج عاوتاني من هنا. الدار عندها جوج ديال الدخلات كيف ما شفنا. كيف ما قلنا هذه طلعه ديال السطح. خرجوا ان شاء الله نشوفوا على برا. نطلعوا نشوفوا السطح باش نشوفوا نيت لونطوغاج ديالها. هذا لا بيسين اللي فيها. وراه جات قريبه من الطريق ديال ازمور، جات ما بين سيدي الرحال وازمور، بالضبط 24 كيلومتر على سيدي الرحال، 24 كيلومتر على ازمور، على البحر قريب ليها. نهبطو ان شاء الله نشوفوا جدردة. نشوفوا دابا جدردة والانطوراج ديالها. هذا هو المدخل اللي بدينا منه ديال الطوموبيل. كاين هنايا هاد الدجاج هذا الطوس، كاين هاد الجريده. لافونتاج ديال هاد الفيلا وهو انها فيها بير اللي الماء ديالو ما تيوقفش وما تيحبس، ولو انه يبقى خدام 24 ساعه على 24، زائد
فيها مكانه ديال الماء ديال الدوله من طبيعه الحال، وفيها مكانه ديال الضوء. هذا هو المدخل اللي شفناه في الداخل ديال الدار من لا كويزين. قلنا تقدر تخرج من هنا. كاينين هاد الدوش هذا على برا. غالبا الناس اللي تيكونوا عندهم فيلات بحال هادو تيفضلوا في فصل ديال الصيف فاش يجيو من البحر انه يدوش على برا قبل ما يدخل للدار الداخل ديالها. اي فوالا سيدنا، كنشكركم على المشاهده ديالكم. كنتمنوا من الله نكونوا جبنا شي اوفر اللي زوينه ونالت الاعجاب. شكرا جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.